شلها راكم لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير كالعاده. اليوم جيت البنات وجبت لكم معايا وصفه هايله وخفيفه اللي هي حساء شيفلا كما راكم تشوفوا. كالعاده وكما نقول لكم ديما وصفه خفيفه ظريفه وكاين المكونات تاعها في كل تاع دار. كما نعرفوا البنات شوفلوغ كاين بزاف اللي ما يحبوهش، الوغ لا الولاد الصغار بصح قد ما كاين اللي ما يحبوهش هو فيه فوائد بزاف يعني بلا ما نحكي عليهم على بال البنات كلهم يعرفوهم. دونك البنات باش نقدروا نوكلوه لبناتنا وولادنا والناس اللي ما يحبوهش نديروا حساء وماهمش راح يحسوا بلي شيفلوغ نهائيا. البنات في هذه الوصفه عندنا اليوم شيفلوغ غسلناه مليح ونقيناه، والبنات لهنا الايسيو باش نحولوا ما على باليش يقولوا ليسونسيال نحولوا العود تاعو هذاك من تحشوه من الراس تاعو الكل نحوه هكذا البنات. عندنا شيفلوغ، عندنا حبه متوسطه تاع بصله، عندنا لهنا حبه بطاطا وزوج حبات زروديه صغار قطعناهم هكذا، تقطعهم عشوائي البنات دي بتي دي باسكو من بعد راح ترحيهم يعني كيما قطعتيهم راح يمشيو. والتسبيله البنات ما نحبش مش حابه ندير لي زيبيس بزاف باش ما يتبدلش لوغو. عندنا لهنا دوات مرقه بيضاء وعندنا شويه ملح وفلفل اكحل. كاين اللي يحب الكمون تحبي ديري كمون ديري، انا ما نحبش الكمون البنات نهائيا دونك راني حنستغنى عليه. ولهنا مرسو تاع زبده مغرفه كبيره ما يعادل مغرفه كبيره زبده، وهنا فرماج اللي حنستعملوه مع الاخير. دونك البنات هكذا هذو هما المقادير كما هضرنا، ونبداو على بركه الله في طريقه التحضير. هنا البنات نجيبو كوكوط نحطوها على النار تحمر شويه، ابري نزيدو لهنا مرسو تاع الزبده ونخلوه حتى يذوب، نذوبوها مليح لهنا الزبده البنات. نذوب نزيدو عليها الشوفلور هذاك ونخليوه مليح. هنا البنات نزيدو البصله ونخلوهم يتقليو في رحبه. البنات لهنا نسيت ما قلت لكم تاع الزيت، ديجا نكون دايره شويه تاع زيت وزبده. هنا بعد ما قلينا البصل البنات شويه وخليناها تغلي نحكموا البطاطا ونزيدوها ثاني نخلوها تتقلى ونخليهم الكل مع بعضهم ومام زروديه ثاني نقليوهم على نار خفيفه باش يشربوا الزبده هذيك ويذبالوا. من بعد نزيدوا لهم لي زيبيس اللي عندنا. البنات خليهم يتقلوا مليح في غرضهم، نقصي عليها النار وخليها تتقلى في غرضها هذا البنات حتى تشوفوهم ذبلوا شويه. هنا نزيدو لي زيت البنات نزيدوهم على ضربه ونحركو. نغطيوها البنات لهنا ونخليهم يذبالوا شويه كيما قلنا على نار خفيفه ونعاود نرجع لكم. البنات هنا بعد ما تقليت فوالا انا الرباط ما غنخليكمش تشوفوا مليح صافا نقولكم منهم. البنات هنا بعد ما تقليت شويه نزيدوا عليها الماء نمرقوها حتى نغموا
الخضره اللي عطله ونخليوها تطيب، نسكروا عليها لا كوكوط ونخليوها تطيب. من نحلوها نلقاو بلي الخضره تاعنا طابت بيان مليح، نعاود نرجع لكم انا نمرقها البنات ونولي لكم بصحه. كيما هكذا حبيباتي هكذا ونسكروا عليها. هنا البنات جيت وجبت لكم ثاني معايا اكومباني مع لا سوب اللي درناها تاع الشبلون. راح ندير دي كرواسون صالي، حبيت نشاركهم معكم وقلت بعد هنا نشارككم مع حبيباتي. صح البنات لي كرواسون صالي اليوم راح نديرهم بالعجينه السحريه اللي هي فيها المكونات هذه. عندنا كاس حليب دافي، ربع كاس زيت، مغرفه كبيره سكر، مغرفه كبيره خميره، ساشي خميره كيميائيه وبيض. نبداو بالعجينه البنات. واليوم لي كرواسون راح نديرهم ساك، نحشيهم فرماج برك، لا طون لا فيون داشي لا حتى حاجه باش يجوني مع السوب. نبداو على بركه الله. نجيبوا حاجه باش نحركوا بها. بسم الله. نحكموا لهنا البنات الحليب ونزيدوا معاه الزيت، ربع كاس زيت كما قلنا، كاس حليب وربع كاس زيت، ونحركوهم شويه. عجينه خفيفه وسهله ونجي صالحه 100%. نزيدو معاه حبه البيض. بسم الله. هنا البنات الملح راح نخلوه الاخير كيما نقولوا ديما، ما نديروهش مع الخميره باسكو ماهيش حتتفاعل من بعد. ونلمو بالعجينه. باردون بالفرينه. فرينه ما نقدرش نقول لكم نقيس كيما العاده. هنا نديرو مغرفه السكر ومغرفه الخميره مع بعضهم، خاطر البنات ديما نقولكم البيض لهنا يتبدل من وحده لوحده. الكاس ثاني انا استعملت هذا الكاس بصح انتي ما لاباس واش راح تستعملي. دونك الفرينه عندكم كاينه فرينه اللي تشرب واللي ما تشربش، كلتا وحده والطيش تاعها. نجيبو فرينه لهنا البنات ونبداو نزيدو فيها. هنا البنات نبداو نزيدو الفرينه بشويه حتى تلم معنا العجينه. نزيدو معها ساشي تاع خميره كيميائيه، ونبقاو نحركو. هنا راح نحرك ابان من تبدا تلقى لي العجينه لم يديه. هذه اللي نعتمدها بزاف في رمضان مع البوراك مع لي ميني بيتزا. ان شاء الله راح نشارككم وصفات اخرين للسوفلي، لي ميني بيتزا، لي ميني شاورما، وصفات اللي تقدموا كمقبله مع لا سوب ولا في رمضان ولا. هنا نزيدوا الملح ونبقاو نحركو. عجينه هايله وتجي قطنيه وتجي خفيفه. هنا نحي الفرشيطه نروح نزيد الفرينه ونبدا نحرك بيدي. يعني البنات مرات ولا الواحد تعمل يدها خير، يقول لك اليد بركه. بسم الله. هنا الحمار حبيت انا يدات لي 3 كيسان الفرينه تاعي ماء،
وقلت نشارك معكم اسم الفرينه دوك نشوفها ونجي. فرينه البنات هايله، استعملت بها قداه من بعد جات بزاف مليحه. استعملت بها تاكوت، وداك النهار استعملت معكم الكوكا، واليوم هاني مع لي كرواسون. سهله تعاونك بزاف في الخدمه. والله نسيت الاسم تاعها، بصح من بعد نشوفوا البنات ونجي نشاركوا معكم. هنا نزيدوا البنات في فرينه. في هذه المرحله البنات يزيدوا فرينه بشويه برك، خاطر لهنا ما تجيكمش يابسه البنات. العجينه راح تجي مطلوقه، مين تخليها ترتاح راح تمدك لامان من بعدها باش تعجنيها نورمال. هنا راهي بس مطلوقه بشويه، نزيدها شويه غير. نجيبو نمسكو البلون دو طرافاي ونضيفوها دكه خفيفه. فوالا البنات، هنا بعد ما خلينا لافات تريح شويه درناها في كيس بلاستيكي وحطيناها تريح. نجيبوها لهنا نديرو شويه فرينه في البلون. هنا البنات باش نقول لكم ثاني راني دهنتها بشويه زيت. الزيت راح يعطيكم من بعدها هشاشه هايله، ما تخليهاش دير واحد لاكوش يابسه. دونك استعملوا الزيت. شوفوا البنات لهنا لاباس كيف راهي مواسيه، ان شاء الله تكون بان لكم مليح. كيما قلت لكم فرينه هايله، تعطيكم نتيجه روعه بلا ما تتركوا بلا والو. هكذا نحكموا لهنا البنات، نقسموها على جوج. نحلوا هذه الاولى، بسم الله. الفرينه اكيد راح نشاركها معكم ان شاء الله، نتفكر برك. نحلوها على شكل دائري. نديروها رقيقه البنات باش من بعد ما تجيكمش معجنه من داخل الكرواسون، مش رقيقه فهم بزاف وما تخلوهاش تخينه فادي. استعينوا بالفرينه اللي هنا راح تعاونكم فيه باش تحلوها مليح. في هذه الاثناء البنات لا سوب هذيك راهي مزال تطيب. هنا البنات بعد ما حللناها نجيبو هذه ونقسموها. هنا راح نحاولوا نقسموها على 8. بسم الله. وحده نقسموها هكذا على 4، من بعد وقت 4 نزيدو نقسموهم على 2. كما قلنا مع الاول الحشو راح يكون فرماجه هنا برك. انا عندي فرماج فوندو كيما هكذا كان نضيف الفريغو. تقدري تستعملي فرماج بورسيون، تقدري تستعملي فرماج بورسيون يعني كاين تبغي دير فيها شيدر موتزاريلا من الداخل تحبها تجي تكسل كلها وحده كيفاه. مي انا نبغي ندير لها فرماج فوندو هكذا. البنات نحكموا وحده بسم الله. من بعد نسيو نكسلوا لها هذا هكذا لهنا نديرو ان شاء الله تكونوا تشوفوا فيه البنات. عفوا ما كنتش تشوفوا مليح. من بعد هادو لهنا باش يبان لكم مليح. هكذا البنات نحكموا نديرو لهنا هكذا نقطعو شويه ونجبدو البنات هذا مليح لهنا. نديرو شويه فرماج
انا هذا فرميت فوندي بزاف، من بعد راني حنبين لكم كي نديرو يجي ذايب من الداخل، يجي هايل هكذا البنات. ونبداو نسيتو تضغطوا شويه البنات باش من بعد ما يخرج لكمش الفرماج. هكذا بهذه الطريقه. ويسي ندوريهم هكذا راح يعطيلك حبه الكرواسون. هاي نزيدو واحده اخرى البنات نحطوها ابار كيما قلنا، نسويوها نديرو الشكل لهنا. وجبدي البنات هذه لهنا الماكسيموم، نديرو شويه فرماج. ايا ونديرو هكذا، نضغطوا البنات شويه لهنا ابين برك باش ما يخرج لكمش الفرماج من بعد. هذه الوصفه البنات كيما راكم شفتوها هكذا، تقدروا تزودوا لها شويه فرماج عفوا شويه سكر في لاباس عفوا راحت لي الهضره. تقدروا تزودوا شويه فرماج سكر في لاباط وديروها بالشيكولا بالكونفيتور باي حاجه حلوه تقدروا ديروها لداخل وتفطروا بها عادي. هكذا البنات كما قلت لكم ديروا فيها سكر، ديروا 2 مغارف لو طون، ديروا مغرفه. انا درت المغرفه قبيله باش يتفاعل مع الخميره، من نتوما لهنا نو نديروه باش يعطي لكم الحلاوه زايده. ومع ليا ان شاء الله راني ندير لكم كرواسون سكري. وديري شوكولاته طلي ولا كونفيتور ولا حاجه اللي بغيتيها نتيا. نزيد معكم هذه الرابعه ونروحوا نجيبوا بلا. كما قلت لكم ديما انا المعجنات نحب نستعمل فيها البابي كويسون باسكو راح تعطي لكم واحد الهشاشه من بعد، ما يطيبش مقربش من تحت، بالعكس يطيب هشيش. هكذا البنات نزيدوا الرابعه هذه نجبدوا هكذا. ان شاء الله تكونوا فهمتوا الطريقه البنات، وان شاء الله تكون وصلت لكم الفكره بهذا الشكل. نروح نجيبوا بلا ونجيو هنا البنات. بعد ما كملنا الحبات الكل زدت كملت النص اللي خليته ثاني من قبل. جبت لهنا صفار بيضاء كيما قلت لكم ديما ندير لها شويه تاع قهوه. ايوا ندهنوا بها الوجه، ندهنوا بها الوجه ونحطوها تخمر. البنات لما نمشي على الفور ثاني على 180 درجه نخليه يحمر مليح. نصيحه البنات المخبزات دائما ديروا الفول يحمى مليح خاطر كل ما يحماش الفول البنات ماهيش حتطلع الخميره اذا كنتي دايره فيه الخميره وراح يطول في الطياب يولي يابس. معناتها ثاني الفول يلعب دور كبير في نجاح المعجنات هذه. ندهنوا الوجه مليح. نقول لكم لهنا راني دايره ان بابي كويسون يعطيكم نتيجه روعه. استعملوه البنات ديما في المعجنات، خبز، كرواسون هكذا. نجيبو نديرو عليه سينوج ولا جلجلانيه ولا هذا يرجع ليكم البنات. اللي ما تحبش السينوج ما ديرش، تحبي تزيني بحبه زيتون في النص ثاني كيف مليح. الحجم ثاني يبقى اختياري على قد ما كي حابه ديري حبه الكرواسون. انا نحب نديرهم هكذا متوسطين باك ما كبار ما صغار. انتي بغيتي ديري كبيره ديري، تحبي ديري كيما راني دايره انا ثاني تجي الشكل هايل تاعها. بعد راني نوريكم النتيجه. هكذا البنات نلوحوها في الفور طيب ونعاود نرجع لكم نوريكم النتيجه النهائيه. ميرسي بنات. هنا البنات نعاودو نرجعوا للمرق تاعنا. هنا راه طابت مليح الخضره واستوات، طاب شوفلور، طابت البطاطا زروديه والبصله. نجيبو البغا ميكسور البنات ونديرو فيها فرماج. انا لهنا راح نستعمل 3 حبات فرماج بورسيون، وانتي كيما تحبي استعملي البنات ونميكسيوهم. نروح نجيب البرا ميكسور عفوا ونعاود نرجع لكم. فوالا البنات هاهي النتيجه الاخرى تاع لا سوب. جات هايله البنات، مام ذوق تاعها روعه. الكرواسون كيما قلنا من قبل هاهو هشيش البنات وطري خلاص.
ان شاء الله يعجبكم البنات، ونتمنى ان شاء الله تكونوا تبعتوا الوصفه تاع اليوم. ما تبخلوش عليا بابوني وجيم، وان شاء الله ثاني نفيدكم نهارات واحد اخرين، فيديوهات واحد اخرين، وصفات واحد اخرين، وتدابير واحد اخرين. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخر، ونخليكم في امان الله البنات. دمتم في رعايه الله. سلام.